كم او ثلاث ارباع الكم، بس بحيث ما يضايقنا. هلا اللي لبستيها شوي شربكتك، في عندنا ريش زرق. ايه. شوي هيك يعني. وبعدين كثير بتهر منها. والله؟ ايه. يعني ما بدك اياها؟ زرقاء. هاي المشكلة جايبة منها اثنين. ايه. جبت منها الزهر. لا مو زهر، هي لا ماما medium. جبت منها لون الازرق الفاتح وجبت منها لون الفستقي. لون موف هذا. لا غير شيء. هذا شلون هذا؟ راح اعطيه شبك زيتي. ما بدك؟ ما حبيت هالقماش. انت ما بتحبي هدول؟ لا هلا دلوقتي فيها ما بحب. طيب بلا خلص. انا والله قماشتي باردة. انا سياحة حميتك سياحة. امي حماتي ما تحط ايدي. شلون بنتي حميتك؟ يا امي لك امي طلعي نص كيلو ثلاث ارباع الكيلو. عفوا عفوا ما بعرف شوف. ما بصير. لا شوف على قياس شلون بدها تطلع. على فكرة انت هذا اللون بيلبق لك، صدقيني رح يلبق لك هذا اللون على لون عيونك يا عيوني. بدك تروحي تقيسيها؟ وانت يا ابي بدي ورع امي. ورع. لا بدها تشوفوا فوق ثيابها ثواني. والله حلوة على ماما، بس فيها مشكلة إذا انتبهتوا كثير مفتوحة هون. يعني بدي البس لهون بلوزة خنق. Too much عن جد. لا معلش نلبسها بكره، نحط لها قطعية إذا بدك. لابسة بنطلون على فكرة. شو؟ لا بس فضية. هلا اعتبروا مثلا أمي مو لابسة، بس حتى هون فضية يعني. شايفين واسع هون واسع. ما انه طلعوا والله حركاتها يعني قماشتها حلوة، وجاي طلعوا كيف الكم تبعها، وحتى هون فيها كذا حركة، عاملين هاي وهيك، وهون بالنص حاطين من هي، بس ما حبيت. افتحي لي السوسته يا اختي. شو هذا امي؟ سحاب السوسته. حيرتيني، عجبتك ولا ما عجبتك؟ هلا بكره على القياس اللون. يعني لابسه فوق ثيابي ما مبين. ايه لونها حلو. انا امي كثير بيلبق هذا اللون. تعالوا لحتى نكفي اغراض الطلبيه. ايوه بدي اغسلهم. هلا امي لبستها فوق ثيابها، عرفتوا كيف؟ لا لا اساسا تبعوت الشعر عن جد افضل شيء. كنت غسلون. هاي مثلها؟ هي طالبه small و medium، انا الي والكي. ماتي ماتي يا امي بكره ننزل وياك سوا. بتجي ليك. لا ما حيخرب شعراتك صاير. طيب هات، طب هات نشوف لإلي. شوفي. يعني اذا ال medium واسعة، امي بتلبس medium large، عرفتوا؟ بس حسب القصة. يا بتلبس سمول مثلي من هدول، بس اذا كان اذا واسع كثير على الصدر. ماما قطعية تحتها. طيب okay. طلبت شغلات الي ولماما نفس الشيء، بس انا شو هذا؟ شو هذا لإلي؟ كلن جلابيات؟ ايه هدول رمضان. على فكرة اللون كثير قريب. هاي انتبهي حطيها هون. والله لو طير تطيرني امي. لا. امي اللون الازرق الفاتح، هذا جاي فستقي بس مطفي. ايه. يعني ما هو اللون الغامق الفاتح يا ربي. فستقي ايوه بس المطفي. شايفين نفس اللي كانت لابستها ماما. بس عن جد مثل ما قالت هدول كانوا مفرفدين. ليش؟ كثير كثير. يعني ما حبيتيها؟ هي لإلي. انت هذيك لبستيها medium. كثير فضية. ايه فكرة بس هون هون كثير فضية. ايه هي جاية هيك قصتها على قد جسم. طيب ماشي. هاي medium، هذا لإلك كمان. امي بتحب الكحلي، الزيتي، الألوان الغامقة. الاسود، البيج الغامق. روكسي حبيبي يا عمري. قاعد الزلمة، قاعد حبيبي. ليش حاسة حالي جايبة من قبل؟ هي سمول؟ كأنه كبيرة؟ هي يا ماما. عن جد كبيرة. خلص انت لك لا هي لإلك. بدك لك. انت خدي لها الي قلت كبيرة مو مشكلة. هذا ما بعرف. هي لإلك. بس إذا هلا أحسن مشان ترتاحي فيها. خلص شوفي قماشتها حلوة ناعمة يعني هيك. طيب كيف هون؟ هاي اسمه هاي جاي هيك قريبة كثير على قصة، على القصة تبع البيضة. اي اي خليها لا مثل البيضة اللي فيها ورد. ايوه بس هي حسيتها اجمل. حلوة. فيها كشكشة من هون، كشكشة مكشكش، حسيتها رايحة على شيء بيشبه شيء فلسطيني، مو القصة. ازاي؟ الحركة. ايه الحركة اللي هون، شوفوا النقشة صح؟ شوفوا كثير حلوة، كثير حبيتها أنا. جاي هون تحسوا كانكم لابسين تنورة تحتها، حتى هذا اللون ما عندي إياه، فقلت يا بنت جيبيها حلوة مهضومة. أمي إذا تنفتحت أقدر ألبسها أنا على الجوانب شوي، تخفف من الزلمة. ايه فيك تلبسي صح. أنا اللي عندي في وحدة كانت سحاب، في وحدة تقريبا نفس القصة بس سحاب جاي، ما بتصير على بعض. لا الزهر، الزهر الفراشة. ايه ما بتصير. هذيك قصتها على الجسم، هذيك ما. ايه كمان كحلي؟ هي لإلي. جبت الوان متقاربة مشان هيك لبسنا نفس الشيء يعني. okay هي هاي غير موديل. هي غير موديل. لا ربطة. هاي جاي هيك. شوفي بس انا هاي حتقول انه كم، بس هي شوفوا الكم تبعها كيف. فيه زمن. فيه زمن، يعني اذا رفعت هيك بتوقف، مع انه بتنزل. ما بعرف يعني هيك وهيك. على القياس ببين. okay لو بدي هلا احطهم وجبة غسيل. وهذا لإلي كمان. شوفي شو هي؟ اوه هذا قماشته باردة مو؟ غير شكل. كثير حبيت. شو ذكرتك هي؟ ايه عيد الباسم باشا. هاي على فكرة نحن هلا بنص العيد بيوزعوا ماما. يا ريت الاقي منها. 25 يعني بعد 15 يوم نص العيد. رجعني كثير لورا. بلبنان لبست منه انا، وبسوريا كمان كنا نلبس منه، بنحرقه بليلة العيد. يعني نحن بنلبسه بنص الصوم، بنحرقه بليلة العيد. طبعا اكيد له رمز، يعني باللون الابيض واللون الاحمر. اللون الابيض هو سلام والفرح يعني، وشو كمان؟ المحبة والتفاؤل. ايوه والتفاؤل والتسامح. واللون الاحمر هو دم. على المأساة مثلا، على التضحية. ايوه على القتل هدول، هاي بننساها ايمت؟ يوم ليلة العيد بنحرقهم. بالضبط. يعني بتنسي تطوي صفحة، انه خلص تفتحي صفحة جديدة، تفاؤل، محبة، ايوه، ايمان، سلام، تسامح. حبيتها عن جد. شوفي ماشتك هاي بتلبسني انا وانتي. اي ماما.